حركة يا عاصم. ها غير كدا كان يجري الزنزال يفلد الخير مولانا. ها الشلالة كرا بورمان دائما ولون. دابا سبحان الله، راه ها انت كتشوف على الماء، تبارك الله، والماء كثير. انا فيه غير الكياس ناشف بحال هكا. البارح الزلزال ديال البارح راه خاص فيه الماء. ها كلشي جبل كيندب الماء. ها هنا كلشي كان ناشف، كلشي هادشي كان ناشف. ها الماء، ها كلشي هاد الجبوله فيهم تفرط. ها كلشي يقول هذا ما راه كلشي كان ناشف. راه كان واحد شوية كيدوز في هذا القادوس هذا واحد شويه. ها شوف شوف، سبحان الله العظيم. شوف هذا الجبل هذا راه تشق تشق. شوف كي كينقص فيه الماء. راه الزلزال، غير الزلزال ديال البارح اللي دار هذا الشيء هذا. ها انت. سبحان الله. ها هو راه الشقة صغيره. ها انت بلاتي، الشقة صغيرة كي كينقص فيها الماء باذن الله. ها انت راه هادشي كلشي راه هنا ما فيه تا قطره، فيه تا قطرة ديال الماء. راه ناشفة الدنيا هنايا. ها راه كلشي هادشي كلشي كينبد بالماء. هنا راه كاين واحد العين صغير كيدوز من هاد القادوس هذا، من الناس كيدوز داك الماء. ها انتم تبارك الله، ها الماء، ها الماء، ها الماء. ها. الناس اللي دازوا من هنا، اللي شافوا هاد الايامات اللي فاتوا، ها من بعد الزلزال ديال البارح، ها الواد تبارك الله بحال راه تقول راه الشتوى راه يلا. مش تلقى التاريخ، مش تلقى تلقى. مش تلقى تلقى التاريخ لا. قدام 8. البارح 8 في الشهر 9 2023، الزلزال اللي ضرب في المغرب في ورزات هو اللي خرج هذا الماء هذا. سبحانك يا عظيم. انت هنا راه طاح فيه الحجر. ها واحد العوينة عاوتاني خرجت من واحد الجبل. ها. شتي ها راه الشق ديال الجبل كينقص فيه الماء. كاع الجبل كينتد بالماء كلشي.